السلام عليكم البنات. هذا المحل اللي غزال ما شاء الله كاين اختي في مرجان اللي كاين في حي الوحدة. هذا المحل غزال. نتوما البنات هادو ديال الحلوة، كاين اللي عندهم الغطا كاين اللي ما عندهمش، بحال هادو اللي عندهم الغطيان. شفتوا غزالين. هاد اللوين انا عجبني هذا، شتي كاين هاد اللون هذا وهذا هذا، انا عجبوني هاد الطوال، انا هو اللي عجبني. يقدر يمشي في الباليزه ما يخسر ما حتى حاجة. ال qualité زوينة قاصح. نتوما كاين هاد الالوان هنا، هادو هنا، شتي هانتوما كويسات البرارد. شو البرارد؟ كلشي كيتباع هنا. هذا راه كان 1000 درهم. شو هادو بلاطوات، بلاطو هادو راه بدير فيهم مكسرات بحالهم بحال la nappe ديال الطبلة، نفس الطرزه. فني كاينين doré، هادو بيضين، الاخضر، هاد الالوينات زوينين فنين خفيف. نتوما فنين فنين. شتي les zones ديال الطرز، التكايات ديالهم تيحمقوا غزالين. شتي هادو les nappes، هادو les nappes السراب ديالهم. انت اختي شتي فنين فنين، الوان كلهم هادو. انا عجبني هذا ال doré ديما كيجي زوين. ها كلهم هادو هنا، هادو يزور هذا شحال زوين هذا فن. شتي هادو حتى هما ديال الحلوى ديال الشوكولا. شوف هادو كيتباع. بلاتي نوريكم وحده وراتها ليا دابا، دابا نوريها لكم. هادو كلهم ديال الصواني، ديال الصواني. والسلام الحاجة جيتي. هادو كلهم ديال les nappes ديال الصواني، كاين بحالهم بحال les nappes. هانتوما هانتوما شوفوا هذا، شتيها فنين هادو بسريبتاتهم، فن غزال. هذا عجبني هذا البنات، كلهم هادو les nappes. هاد البواطه هادو، ها يبغى يدير شي مناسبة اسبوع محلولة اسبوع البنات، الطهارة واللي بغى يدير شي مناسبة. هنا كاين ال doré، كاين ال grenat، الوان كاملة اللي تبغيو كاينه، كيحمقوا. نتوما هذا هكا complet بالفيطات ديالو، هادو فيهم فوطات ماشي سرابت. شوفوا على مزويناتهم ديال الدوشات، هادو فنين، فيطات فنين هادو بهادي ديالهم نفس اللون. نتوما البنات هادي خديتها من قبل بات السكر، شوفوا والله العظيم لا حمقوني. خديت 4 هادو ديال البلاطو، خديت واحد عندي سينيه مدورة، وخديت هذا عندي سينيه طويلة، وخديت هذا هاد اللون، وخديت هاد اللون. شتي كاع هادو خديت. دابا نوريهم لكم حتى للدار ونشاركهم معاكم، نوريكم كيجيو ان شاء الله. انتم المحل كاين في مرجان في كازا. هادو انا عجبوني هادو service. فوزي حيدو شوف. هانتوما هاد التافور كبير هكا غطيتو. كما كتشوفوا سالينا اختي من هذا المحل ومشينا لاواني شعيب، راه معروف الدار البيضاء اللي فيه داكشي الصراحة top غزال، كلشي عندهم زوين. هنا بلاصة البرارد على الدخلة كاينه بلاصة البرارد. انتوما عاد من بعدها كتشوفي هاد الزلايف اللي غزالين هما اللي طالعين دابا، هما اللي كتحطي فيهم يا اختي. الا بتحطي حلوة فاكهة تتعمريهم تيتحطوا واعرين. الا بغيتي ديرهم في الالوان، بغيتي ديري لون واحد كما بغيتي. هنا بلاصة الكيسان دايرين واحد ال promotion في الكيسان تحمق. هنا كلشي هادشي هنا. شوفوا هادو انا عجبوني، هادو خديت انا من هادو فنين فنين. هادي اختي ديال رايه المغرب. هانتوما البنات شحال زوينين بزاف. هاد الطواصل تا هما كاين الكبار كاين الصغار. هادشي اللي حط كنوري لكم كاين 40 درهم، كاين 30 درهم الصغار، والكبار 70 درهم. 70 درهم هي المهم راكم عارفين 1400. هنا كلهم هادو هنا تباصل، تختاري الشكل والالوان في التباصل اللي تبغي. هنا كاينين هاد الصواني الكبار، كاينين صغار كبار من 130 درهم وطلعي، كاينين من 130 درهم وطلعي حتى 600 درهم، 13000 ريال. غنزلو دابا لتحت نوريكم لتحت حتى هو اللي كيحط فيه داكشي في السلل رخيص، داكشي اللي حط لتحت. اول حاجة هادو من الباب كيحطوا هاد السلات هكا وتيعمروهم. شحال زوينين هادو العبارات، هاد الغرافات اللي غزالين. شوف البنات كي دايرين. هنا كاين الكيسان تاع اتاي تاع الماء ديال المشروبات. نوريك قرعه اللي عجبوني، هادو عجبوني بزاف. راه الثمن لتحت. كاين هادشي تاع الزليجه بزاف كثير. هادو حتى هما شوف كي دايرين ديال الزيت. هي ما بقيتش كنديرهم البنات، ممكن خديتهم يا اختي يتهرسوا ليا في الطريق. هادو اللي شافهم راهي بلاستيك، وراه مازال تليفوني ما كيعطيش حق تاع التصوير، كيبان الصورة فيه كحلة. شتي كاع هادو راهي بلاستيك. فنين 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 فنين. انا نوريكم هادو اللي عجبوني بزاف، كني خديت منهم يا ربي وصلوا، ما خديتش منهم بزاف. هادو اللي في هاد السلة فنين. شوفي يا اختي على شكل، على شكل كيدير سليلو، تحليات، تميرات، اي حاجة بغيتي ديريها. فيها اللوينات، كاين الاحمر، كاين الدواره خضراء، كاين الزرقاء، كاين ال rose، فيها جميع الالوان اللي تبغي. دوك الدوارات اللي الوسط 10 دراهم الوحيدة. وهادو قراعي ديالهم حتى هما، زعما الصراحة عنده داكشي ال top والله. انت اختي كلهم الزليجه، كلشي هادشي اللي كاين، كاين الاواني ديال الزليجه الاكثرية. انا بحال تيقولك بلاصة شي يقولوا لي.